السلام عليكم. الفيديو اللي درت البارح على ديك ال AI tool ولا داك الموريكا، جاوني بزاف ديال ال comments اللي خلاوني نخرج بهذا الفيديو هذا باش نديرو. واخا انا ما كنحملش نخرج انني نوضح شي حاجة ولا نشرح شي حاجه، ولكن هذا حسيت بلي خصني نديرو باش نشرح للدراري كيفاش كنشوف انا الامور. وهذا الشيء كامل اللي غادي نقول فهو كيعبر عليا انا، وانا بعدا بلا ما نقول ثاني كيفاش كنشوف الامور، كيفاش كنشوف ال AI، وما كيخلعنيش ال AI وما كندخلش في compétition مع ال AI. So غادي نشوفوا ال comments اللي وصلوني في يوتيوب، واخا ماشي كثار، وغادي نشوفوا ال comments اللي وصلوني في انستغرام، اللي منهم البعض اللي خلاني نخرج باش ندير هذا الفيديو هذا. فردوا معايا البال عفاكم، وحتى شي واحد ما يتجاجيني. تقدروا نناقشوا الفكرة زعما في les commentaires tranquille، in a peaceful way، ولكن هادشي كي قلت يعتمد على ولا زعما كيمثلني انا مزيان. نبداو. اول تعليق اللي غادي نبدا به كاين ديال MG Station 1636، قال لي عندك الصح، بالنسبة لل mix وال mastering فيه تماره الكحله وما كيصدقش ديما، وال quality ديال ال AI واعره. هذا الشق الاول من ال comment ديالو. الشق الثاني قال لي واش هذا ال tool بالفلوس ولا فابور؟ بالنسبة لل plan ديال ال mix وال mastering، بالنسبة للدراري اللي ما عارفينش، ولكن الناس اللي يلاه بداو في المزيكا، فهو واحد ال process طويل وتي تيكونسومي لك الدماغ ديالك، حيت خصك تسمع بزاف تاع الحوايج، تكون عندك واحد الاذن موسيقية وتكون نقيه، يعني ما يكونش عندك فيها التشاش، وما تكونش عندك preferences، يعني ما تكونش كتبغي ال basse حاجة بزاف وما تكونش كتبغي واحد حاجة اكثر، باش هكا ال mix ديالك تيكون correct، ما كيكونش شي حاجة زيادة على الاخرى. So بالنسبة لل AI كيهنيك من ال mix، يعني هو تيميكسي داك الشيء according للقانون اللي كاين ديال الميكساج وتيماستريك الامور. وبالنسبة لل mastering فهو واحد الحاجة اللي كتاخذ بزاف ديال الوقت وكتاخذ بزاف ديال الفلوس، سواء باش تخدم plugins اللي تيكون عندك في ال PC اللي تيسواو الزبابل ديال الفلوس، سواء باش انك تخدم analogique، الناس اللي عندهم les racks تياخذ لهم بزاف ديال الفلوس كذلك. ومثال فال AI واحد الحاجة اللي كتخدم داكشي مزيان، وال plan ديالو راه باين من الناس اللي كيتصنتوا لبعض التراكات ولا بعض ال remix ديال شي تراكات قدام، مثلا خالد مامي حسني، راه كتبان لك ال quality. ما كندويش على ال voice، كندوي على ال quality نتاع الصوت، على ال mixing، كيفاش كتصنت ال track، كيفاش كيتسمع لك واعر نقي، ما فيهش حتى شي حاجة زايدة على حاجة اخرى، الا واحد الاختلاف اخر اللي غادي نخليه حتى كنوصل ليه ال plan ديالو، اللي عنده علاقة بالجيتارات وب les basses والحوايج الاخرين. بالنسبة لل tool ولا ال app، واش فابور ولا بالفلوس؟ فراه هما تعطيوك ضروري واحد trial فابور باش كتذوق وتيعجبك الحال، من وراك كاين عندك جوج ديال ال options، سواء باش كتاخذ ال pro ولا ال premium، that's it. يعني تقدر تدخل وتشوف ال plan كيفاش داير. ثاني comment كاين من عند جوناس ميوزك 21 12: it is nice، mais هادشي يخرج على la créativité ديال les artistes ويوليو يقلبوا على الطريق السهلة. les musiciens ولا les artistes ما بقاوش créatifs كيف كانوا شحال هذا، وهادشي هذا باين من المزيكا اللي كنتصنتوا ليها دابا. راه كيبان لك بنادم بلا AI، ما باش نقول خاري، ولكن بلا AI والمزيكا عيانه، لا lyrics مقاد، لا مزيكا مقاده، لا ميكساج مقاد. اخويا يخليه يخدم بال AI، على عرض الله يخدم بال AI وما تكونش اخويا créatif. خلي la création الناس اللي كتستاهل انها تسمى انها créatif، حيت ضروري غادي تلقى واحد الناس اللي هي كتعتمد على ال AI، بغيتي ولا كرهتي، بغيتي ولا كرهت. وكاينين الناس اللي بيقول لك انا ماشي ضد، ولكن ما نخدم به، غادي نبقى كنخدم بالطريقة التقليدية تاع انا غادي نجلس، سواء نهز جيتار ونحاول نجبد واحد ال chord progression، سواء غادي نهز بيانو ونحاول نجبد واحد ال mélodie، سواء كيتم غادي وكيدندن بفمو باش كيجبد واحد الحاجه. هادشي هذا ماش نختلفوا فيه. غير هو زعما الا جينا ندويو بال logique وندويو بالمعقول، راه ال AI واحد الحاجة ما منهاش هروب، زعما ما يمكنش تجي تدرك الشمس بالغربال. الا ما خدمتيش به انت باش تسمى لا راه عندك des principes نتاع لا، وبنادم غادي يولي ماشي créatif، وواحد اخر غادي يجي غادي يخدم به وغادي يفوت. ما كندويش عليك انت شخصيا، ولكن كندوي زعما على فكرة en général. وهاد الحوايج هادو ماشي عندهم علاقة بالضبط بالموسيقى، ولكن عندهم علاقة بالحياة كامله. راه شحال من حاجة جات وما تقبلهاش الانسان في الاول، وكان عندها واحد الطبقة معارضة ولا واحد الفئة معارضة لها، ومع ذلك في الاخر ما لقات حتى انه ولات كتماشى معها. منهم ال parabole، منهم التليفونات اللي هما smart، منهم الانترنت. واحد الوقيته دزنا الناس اللي خدامين في ال trading، شوية عاوتاني دزنا بزاف تاع الحوايج. اي حاجة كتبان كتلقى واحد الفئة كتقول لك اه لا، خرجنا على عباد الله. trading خرج على عباد الله، ماشي نقول لك ما خرجش عليهم، حيت la plupart تقول لك وايلي انايا دغيا غادي نشد investir مليون تولي عندي مليار، كيشد تيبيع داكشي اللي عنده، تيحطو، تيمشي ليه حتى داكشي اللي عنده تيولي والو. ولكن كاينين اخرين اللي عرفوا يخدموا فيه مزيان ومشاو فيه بعيد. c'est la même chose ال AI، بزاف تاع الناس غادي تمشي لهم الخدامين تاعهم، ومنهم مثلا الناس اللي كانوا تيخدموا l'anime، فدابا راه ال AI تيخدم لك، تيجينيري لك الانيم، افلام، scenes اللي ما تيكونوش عندك تيقدر يقادهم ليك. اغاني، تصاور، اي حاجة دابا كيديرها ال AI. فانت كيبقى لك الاختيار، واش انك غادي تمشي تتعلم باش انك تاخذ داك ال AI الصالح ديالك، ولا تبقى كتقول لا، ال AI ما مزيانش، وغتبقى ساد عليك حتى واحد النهار تجي كتلقى الناس داروا هكا وزادوا لقدام، وانت بقيتي محتفظ ديك الفكرة ديال لا، ال AI ما مزيانش، وبقيتي بلاصتك حتى لهنا. هذا هو اللي غادي نسد هذا القوس هذا في ال comment. ياسير مان number 1 قال لي في الدقيقة 2:38 حرف اللام صامت، نطق صحيح هو walk through. انا قلت walk through، alors بينت ديك ال L. thank you for this، I really appreciate it، thank you so much. دابا غادي ندوزو باش نشوفوا ال comments ديال انستغرام، واللي هما السبب الرئيسي اللي خلاني ندير هاد الفيديو هذا. اول commentaire نتاع نو FD 2، قال لي الصات ما بلانش. ال commentaire ولا الجواب ديالي قلت ليه عندك الصح، صافي، انت تيبان لك ما بلانش، علاش غنتناقش انا وياك؟ صافي، عندك الصح، ما تخدمش به اصلا، ما فهمتي انت ما دايرين لك بالفلوس، الا بغيتيه خلص، ما بغيتيهش راه ما بلانش. الا انت كيبان لك ما بلانش راه ما بلانش. الدوبامين ليس قال لي get that bag، I don't understand this comment، ولا شنو كيقصد به، فما ما ركزتش معاه بزاف. ايوب بلوكيل عشيري قال لي فاش كتسمع باللي scontrino، ما عرفتش شنو هي هادي، شنو كيقصد بها، كتلقاه فايت 200 اورو. ما فهمتش هذا ال plan، ما فهمتش ال comment. بوتي كازا قال لي كيعطيك ال tabs. لا، ما كيعطيكش ال tabs. هاد ال option هادي ما شفتهاش فيه الصراحه. الله، اللي شفت راه داكشي كلشي شرحت لكم في ال review اللي كاين في يوتيوب نتاع اشنو كيدير. المزيكا تعطيك انك تقدر تيليشارجي الامور، تميكسيها، ولكن ال tabs ما حطهمش في حتى شي حاجه. صمديو قال لي نقي، الله يحفظك خويا عبد الصمد. اودي بيس، هاد الدري نوعا ما هو كان واحد من بين الاسباب اللي خلاوني ندير هاد la vidéo هادي. قال لي خويا راك كتحارب في راسك، ولا راك كتحارب في راسك اخويا. هذا غادي نبغيكم كاملين تردوا معايا البال، حيت راه نقدر ما نحبش في الهضره. اول حاجة هي كيفاش كنحارب راسي؟ انا عرفت la valeur ديالي، وعرفت ال potential اللي كاين عندي، وعرفت ال skills وال abilities اللي كاينين عندي، وقادر نخدم بهم. علاش غادي يخلعني ال AI؟ I am musician، هذه وحده، انا موسيقي، ما غاديش نقول artiste حيت شوية كتكون كبيره، حتى موسيقي. المهم انا كنلعب موسيقى، ما غاديش نقول حتى شي، ما غاديش نعطي راسي واحد statut ولا نعطي راسي واحد الحاجه. انا كنلعب موسيقى، عندي واحد skills اللي انايا تيعجبوني وكنعرف نلعب بهم مزيان، يعني تنعرف نخدمهم للصالح ديالي. عندي ال matériel باش كنلعب، كنعرف فين نزيد وفين نقص. فعلاش غادي يخلعني ال AI؟ اول حاجة هو انه ال AI ما عندوش نفس ال ton اللي عندي، ما عندوش نفس ال phrasing اللي عندي، ما عندوش نفس ال création، نفس l'imagination اللي كاينه عندي. فراه ما يمكنش ال AI يجي يغلبني، حيت انا ما كنشوفوش هكا. الا كنت انت داخل ال domaine وتشوف ال AI انه كبير عليك وغادي يغلبك، فانت راه déjà خاسر. الا كنتي بليك ال AI غادي يجي وغادي يدومينيك وغادي يحيدك من السوق، فراك انت déjà خاسر. انا ما كيبانليش هكاك. كيبان لي ال AI يقدر عندي واحد ال producer ولا واحد ال musicien غادي يقول لي فؤاد عافاك بغيتك تخدم ليا هادشي اللي كاين في هذا ال track هذا، ويعطيني ال track فيه solo بال AI. غادي نقول له اخويا انا ماشي AI، انا يا ما نقدرش نخدم لك هادشي، بغيتيني نلعب لك بداكشي اللي كنلعب، ها ال portfolio ديالي ولا ها ال profil ديالي اللي كاين، شوف اشنو كنلعب. الا لقيتي هادشي غادي يتماتشا لك مع ال profil ولا مع ال track ولا مع داكشي اللي كتخيل نتايا، مرحبا، نقدروا نتفاهموا ونخدموا مجموعين. ما بغيتيش هذاك الشيء، بغيتي شي حاجة اللي عندها علاقة بال AI، فمن الاحسن كتخلي ال AI هو اللي خدام. و les musiciens راه كل musicien وكيفاش داير. ال AI ولا الذكاء الاصطناعي فراه تقدر تاخذه للصالح نتاعك بواحد الحاجه. Les musiciens ولا les artistes ولا الناس اللي كيخدموا بيديهم، الناس اللي هما créatifs، ما كندويش على الناس اللي تيجلسوا في بيرو كيسيزيو les données، فهمتي؟ نقدر انا ندخل واحد la machine ندوز ليها هذا غادي تحطوا ليا، غادي يجي ال AI ويديطاي ليا شنو هي هذه وكل شيء. ولكن هذه واحد الحاجة ال AI يقدر يديرها، ولكن باش انني نجي ونحط واحد ال feeling في واحد الحاجه، هذه ال AI ما يقدرش يديرها. مثال اخر، الناس اللي كيرسموا، انت منك وجبد، وحنا كاملين ما نقدروش نختلفوا عليها، واحد الحاجة امبريميا ولا مقادها AI وخرجناها، ولكن ما فيهاش واحد la touche اللي هي humaine، واحد ال human being touch، la valeur نتاعها شحال غادي تغلى؟ تتغلى شحال غتكون دايرة؟ 100 درهم، 10 اورو، 20 اورو، على حساب ال size وعلى حساب ال matériel باش مخدومه. ولكن واحد الحاجة ولا اختها نيت مخدومة باليد، يعني مخدومة human touch، قايسها بنادم ورسمها بنادم، واش كتظن تباع بنفس الثمن؟ ما غاديش تباع بنفس الثمن. alors هنايا غادي نكون وضحت لك الفكرة تاع انك راه ما كتحاربش راسك، انك الا كنتي كتشرح للناس انه ال AI واحد الحاجة اللي هي مزيانه، وكتوضح الامور كيفاش كدار، وكتحط زعما ماشي les principes، ولكن كتحط القواعد كيفاش خصك تشوف ال AI. شحال من حاجة ما يقدرش ال AI يحيدها، كاينين بزاف، كاينين بزاف، ال AI ما يقدرش يقيسهم كاع. وكاينين ناس اخرين اللي ال AI غادي يقدر يحيدهم منهم، كيف كانت قبل اللي عقلتو كانوا. scenes اللي كيتصوروا من السماء، كانوا يتصوروا بهليكوبتر، يعني كيكون pilote وكيكون photographe وكل شيء رابح، مول الكاميرا، اللي كاري الكاميرا، الشركة نتاع السينتا، كل شيء رابح. دابا ولا ال drone، drone فيه كاميرا وحده، فيه carte mémoire ولا شنو فيه، طايطير حتى ما بقيتي يقد وتيصور لك wide والحماق لك. جا دابا ال AI يقدر يحيد حتى الدرون. حنايا الناس اللي كيلعبوا موسيقى، الحاجة اللي هي فيها كي قلت واحد la touche اللي هي ديال الانسان، فيها احساس نتاع الانسان، فيها imagination تاع الانسان، فهذه ماشي يقدر عليها. ك guitariste، tone، ال phrasing وبزاف تاع الحوايج. ك bassiste، بنتي كتلعب basse، ماشي يقدر يحط لك la basse، كاينه basse، كتسمع basse، ولكن ماشي يحط لك نفس ال phrasing اللي غادي تلعب به نتايا. وهذه حاجة غادي تكون الا كنتي شي خطره لعبتي على شي AI ولا سمعتي، راه غادي يبان لك الفرق كبير بينك وبينه. هو كتحس به ما فيهش واحد ال life، ما فيهش واحد ال emotion، كتحس به لاعب، انت لا. c'est la même chose حتى المغنيين، الناس اللي كيخدموا بال AI راه كيحطوا sample ديال ال voice ولا ديال الغنى بال AI، ومع ذلك تيجدو تيعاودوا يبدلوه. وفاش كتصنت ال version ديال ال AI كتلقاها باردة، ولو انها فيها طلعات واعرين وغوات وكل شيء، كتلقاها باردة. ولكن فاش كتسمع باللي راه human اللي غناها، تما ال perspective ديالك كله كيتبدل، المنظور ديالك كامل كيتبدل، الاغنية والاحساس اللي غادي تحس فاش كتسمع ال lyrics ولا كتسمع شي غوته ولا كتسمع شي هبطه ولا شي حاجة بحال هكا. متفقين؟ نفوتو هذا. ايوب كريستوفر قال لي: "This is scary to be honest." I can't disagree. زعما باش نقول لك لا، this isn't scary، it is scary. ولكن كي قلت لك غادي خصك تخدمها في الصالح ديالك. شوف انت شنو كدير وغادي تحاول انك اخويا تخدمها للصالح نتاعك، سواء كتشوف واحد ال domaine اللي مزيان ولا انت تيعجبك وكتشوف واش كاين فيه واحد ال ability انك تدخل فيه ال AI باش ت innover اكثر، باش تزيد فيه واحد la touche ديالك اكثر، باش تاخذ ديك الفكرة اللي غادي يعطيك هذاك ال AI وغادي يزيد عليها واحد الحاجة اللي هي ديالك نتايا. كاين بزاف ديال ال ways اللي نقدروا نخدموا بهم مع ال AI بلا ما يضرونا حنايا. يعني ال AI راه ماشي الحاجة اللي نقدر نقول لك scary. هو اللي كتبان لي انايا like really scary هي الطريقة باش ولا دوك اللي كيديروا دوك les appels vidéo وكتلقى بنادم كيشبه ليك، كيدوي معاك بنفس ال voice، بنفس زعما تيكون عنده ال data ولا les données ديالك كاملين، تيقدر يدوي معاك بهم. هذا is really scary واحد الدرجة ما يمكنش. عنده واحد الحاجة مزيانه بالنسبة للناس اللي كدوا الافلام، مثلا الناس اللي غادي يكونوا قدوا مثلا جون ويك، ماشي بقاو تيحتاجوا ضروري داك الممثل يجي، يقدروا يخدموا بلا AI وغادي يبان لك انت بحال راه هو هنيت اللي جالس تيمثل. This is scary. فينوروس قال لك: البارح جربت Gemini ولا Gemini نيت على ال guitare électrique، ترى طلع لي واحد ال résultat با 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 با. هذا ال plan تاع ال résultat فراه نقدروا ناخذوه كمحل نقاش نتاع شوف انت كيفاش كتخيل ولا كيفاش بغيتي ديك الجيتار ولا كيفاش تسمعات لك انت ديك الجيتار. نقدر انت تسمعها تبان لك واعره، انا نقدر نسمع ما تعجبنيش، غادي نقول لك اودي هادي راه باينة AI و فهمتي it's too fake، ماشي حتى ليه، فهمتي. وحتى ال plan اللي شرحت لكم قبل في الفيديو اللي درت فاش كنشرح فيه زعما ال programme كيفاش خدام، ال ton ديال الجيتار ما عجبنيش. عجبني مثلا الدرامز، اللعيبات، ولكن انا ال ton ديال الجيتار ما عجبنيش و it's obviously fake. So هنايا نقدروا زعما نوضحوا الفكرة اكثر اللي هي على هذا الشكل هادي، انه ال AI ما غاديش يحط نفس الحاجة اللي انا كتمزكني ولا نفس الحاجة اللي انا بغيت ولا اللي بغيتي انت ولا اللي بغا واحد اخر. كل واحد فينا عنده واحد ال ton، عنده واحد اللعب، عنده واحد ال phrasing ديالو، ما يقدرش AI انه يقادو. فهذه هي النهاية تحت الفيديو الدراري، نتمنى ان الامور تكون وضحت. وكيف قلت لكم هذا كيبقى راي نتاعي، فراه ماشي بالضروري يقدر يكون متطابق مع الراي نتاعك ولا كيفاش انت كتشوف الامور. وهذا راه كيقول لكم ماشي واحد الحاجة اللي هي مطلقه، فهذا كيبقى غير منظور شخصي ديالي انا كيفاش كنشوف ال AI وعلاش ما كيخلعنيش وعلاش ما عنديش معاه مشكل، الا في الحوايج كي قلت لكم، مثلا يقدر ياخذ التصويره نتاعك انت ويحط لك في واحد الوضعية اللي هي مخله، ولا بنات يقدر يعريهم ولا شي حاجة ويخلق مشكل بحكم انه كيبان too realistic، فراه صعيب باش انك تشوف وتقول لا ماشي هو. هذا هو الاشكال اللي كيخلعني. اما الا كنتي تخدم في واحد الحاجة اللي هي مزيانه، واحد الحاجة اللي هي creative وكتقدر تتفرج وكتقول واو، مثلا l'anime مزيان، بالنسبة لي انايا مزيان. حاجة اخرى من غير هذا الشيء هذا كله اللي تناقشنا عليه في الفيديو، تبارك الله كان طويل، نتمنى يكون بان لكم شي حاجة ولا highlighted شي plan في راسكم. تهلاو ونشوفكم ان شاء الله في شي فيديو واحد اخر.